بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. آفرین آفرین. الله أكبر. أأنتم أشد خلقا أم السماء آفرین. نعم. آفرین. بنيها آفرین. الله الله الله. بارك الله. أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. به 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 به. آفرین. أنتم أشد خلقا أم السماء نعم. بنيها يا حبيبي الله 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 الله. آفرین. الله. رفع سمكها فسويها سبحانك يا رب سبحانك يا رب. الله الله الله. وأغطش ليلها وأخرج ضحيها آفرین. الله الله. ما شاء الله. والأرض بعد ذلك آفرین. الله. آفرین آفرین. دحاها نعم. الله أكبر. الله جل جلاله العظيم. سبحانك يا رب. الله الله الله. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم الله أكبر. الله الله. آفرین. آفرین آفرین. بارك الله. أأنتم أشد خلقا أم السماء الله أكبر. الله أكبر.